Alors maintenant, mes chers étudiants et étudiantes, on va continuer notre cours en ce qui concerne, c'est-à-dire en ce qui concerne la fin de la leçon 1. راح نكمل محاضرتنا فيما يخص نهاية الدرس الأول. لاحظوا نحن قرينا nous avons déjà lu les dialogues، قرينا الحوارات. Maintenant on va lire les vocabulaires du dialogue. راح نقرأ اللي هي مفردات الحوارات أو الحوار اللي قريناه، وأيضا ننطي المعاكسات راح أشرح عليها تدرسوها. زائدا راح ناخذ صفحة اللغة الصفات نسميها. هون عندنا صفات لي كاركتير دو لا بيرسوناليتي اللي هي صفات الشخصية. هون نيجي أول شيء عندنا لا تيليفزيون. لا تيليفزيون معناتها تلفاز. هون ان تيليفيزور هون معناتها التلفاز. لا تيليفزيون en couleur يعني التلفزيون الملون. لا تيليفزيون en couleur تلفزيون ملون. عكسه en noir et blanc يعني من نجيب لا تلفزيون en couleur أنا أريد العكس، عكسه تكتبون en noir et blanc. هون التلفزيون الملون عكسه التلفزيون الأسود والأبيض. نرجع هون عندنا هون اللغة un poste de télévision. un poste de télévision اللي هو جهاز التلفاز. دو راديو جهاز الراديو. ان écran الشاشة. ان بوتون زر التلفاز، الزر اللي نعلق منه أو من خلاله التلفاز تلفزيون. ان تيليكوموند اللي هو ريموت كنترول. ان شين القناة. regardez la première chaîne يعني مشاهدة القناة الأولى. regardez la première chaîne. passer sur une autre chaîne. passer sur une autre chaîne يعني هون passer sur une autre chaîne هون تغيير القناة. نرجع عندنا un programme هون بروجرام معناتها البرنامج. une émission هون الإذاعة. le journal télévisé اللي هي جريدة التلفاز. alors on va continuer le journal télévisé. les informations اللي هي نسميها الأخبار. les actualités الأخبار الحالية. une émission sportive هون الإذاعة الرياضية. littéraire الأدبية. scientifique العلمية. etc يعني مثلا هون سبورتيف ليتيرير سيانتيفيك عندنا ايكونوميك وهكذا. نرجع بعدها نكمل. ان روبورتاج اللي هو التقرير. ان دوكيومنتير الوثائقي. ان جو تلفزيي العاب تلفاز نسميها العاب الرياضيه او ايضا تجي افلام كرتون. ان بريزونتاتور مقدم البرامج. إنه بريزونتاتريس مقدمة البرامج. هوني تفيدنا هاي بالمذكر والمؤنث. يعني مثلا ننطي أنا بريزونتاتور المؤنث مالته تكتبون إنه بريزونتاتريس. ان روبورتي المراسل. ان أنيماتور اللي هو هم تجي مقدم البرامج. نجي عندنا ان أنيماتريس مقدمة البرامج. ان فيديت نجم أو نجمة التلفاز. ان ستار نجم أيضا أو نجمة التلفاز. هاي مرادف هاي الكلمة. être connu هوني شخص معروف. célèbre عندنا célèbre مشهور. هوني طلاب وطالبات أخذنا هاي تصاريف الأفعال اللي كنا أخذناها، ما يحتاج ناخذها، نفس اللي شرحتوها. هوني أيضا تصاريف الأفعال. نيجي نقرأ هوني الشيء المهم. هون عندنا هم معاكسات وبنفس الوقت هاي أهم فقرة تدرسوها كمعاكسة. نرجع طلاب وطالبات on va continuer page 11 صفحة 11. هون عندنا لو كاركتير هون معناته
الميزة، يعني نقول له كاركتير دو لا بيرسوناليتي، ميزة الشخصية، يعني بيش يمتاز، ما هي صفاته. نرجع له كاركتير نفس العملية. avoir bon، avoir bon caractère، هاي طبعا البون صفة، الكاركتير اللي هي الميزة، يعني لديه صفة جيدة. أما موفي، البون جيدة، موفي سيئة، بون عكسها موفي. لاحظوا من خط مائل يعني بالمعنى عكس. avoir un caractère difficile، لديه طبع avoir un caractère facile، facile هون لديه طبع سهل. عكسه difficile صعب. impossible مستحيل. نرجع être، طبعا انتبهوا هون عندنا الصفات دائما نستخدم معها فعل être. مع الاسماء نحن طبعا مع الاسم نحن نعرف بالانجليزي ايش نستخدم معانه، اما article défini او indéfini، يعني نستخدم ادوات المعرفه او ادوات النكره. من الممكن ان نستخدم مع الاسم صفه، بس اذا جيت ببعض الصفات نستخدم معها فعل être. مثلا être gentil، لطيف، agréable، عكسه désagréable. هون gentil لطيف، agréable رائع، désagréable غير رائع غير لطيف. sympathique ودود، عكسه antipathique غير ودود غير محبوب. aimable محبوب، عكسه grossier غليظ الطبع او غليظ الطبع. vulgaire طبعه غير جيد. simple بسيط. compliqué معقد. chaleureux حار، يعني شخص نقول عنه حار. froid بارد. poli مؤدب. impoli غير مؤدب، او نستخدم grossier وحدة منهم غير مؤدب تجي ايضا. bon جيد. méchant شرير. modeste متواضع. prétentieux مغرور، او ambitieux هوني تجي ايضا طموح. orgueilleux مغرور، يعني هوني وحدة منهم تكتبون عكس modeste. هون ايش عندنا؟ avoir de l'humeur، يعني لديه حس الفكاهة. manque d'humeur عكسه، طبعا هوني manque d'humeur هاي ايضا تجي عكس manque d'humeur. manque d'humeur ينقص حس الفكاهة. être drôle او amusant هو مضحك او مسلي، عكسه ennuyeux مزعج. نجي la personnalité شخصية. avoir une forte personnalité، يعني نقول لديه شخصية قوية. طبعا هون يستخدم avoir كفعل مصدر، بعد in forte، الإن أداة نكرة، forte الصفة، personnalité الشخصية الاسم، فصير avoir une forte personnalité نصرف فعل être. مثلا نقول vous avez une forte personnalité، لديكم شخصية قوية، أو il a une forte personnalité لديه شخصية قوية، وهكذا. le comportement الأسلوب السلوك. se comporter طبعا هون هذا الفعل انعكاسي، مثل ما تكلمنا عن الأفعال الانعكاسية. لديه نقول يتصرف. مثلا نقول il se comporte bien يتصرف جيدا avec les gens مع الناس. l'attitude هوني الهيئة، هيئة الشخص. agir التصرف، يعني هذا فعل يتصرف، هذا فعل من أفعال المجموعة الثانية. le style الأسلوب. la manière الطريقة أيضا تجي الأسلوب. طلاب وطالبات الساعة أنهينا nous avons fini ce cours. أنهينا طبعا هذه المحاضرة. Lisez bien les dialogues, tout ce que nous avons déjà lu en ce qui concerne les dialogues, c'est très important pour vous. تقرون كل شيء أخذنا له بالحوارات، جدا مهم بالنسبة إليكم. وأيضا ترجعون تقرون هاي المفردات اللي قرأناها، وهون أيضا هاي همية مهمة جدا هذه تدرسوها أيضا. هون عندنا تصاريف أفعال، هاي كن أخذناها، هذه أغيد تندرس، هاي تندرس يعني الصفة وعكسها، لأن مهمة جدا. ومن الساعة أغيد يصير عندكم يعني استدير
Je voudrais que, c'est-à-dire, je voudrais que vous aviez, par exemple, que vous ayez, je veux que vous ayez, par exemple, des vocabulaires pour la 6e année. C'est ça. من هسه يصير عندكم مفردات وقاعدة حتى من تصلون إن شاء الله للسادس علمي. إن شاء الله أنتم مستواكم قوي وتحصلون على الدرجة الكاملة. Donc, si je vous enverrai le devoir et vous devez le faire. أنا راح أرسلكم واجب وأنتم تعملونه. Si vous avez n'importe quelle question, je suis avec vous و je serai avec vous. من عندكم أي سؤال اطرحوا علي أي سؤال وأنا راح أكون معكم. Au revoir, au revoir. مع السلامة.